مجلس الأمن الدولي يصوت اليوم على مشروع قرار أعدته مصر يدعو إسرائيل إلى وقف أنشطتها الاستيطانية فورا دون قيد أو شرط، ونتنياهو يستنجد بالفيتو الأمريكي. الأمم المتحدة تقر تشكيل فريق عمل حول جرائم الحرب في سوريا، ودمشق تتهم المنظمة الأممية بالنفاق وازدواجية المعايير والتدخل الفج في الشؤون الداخلية لسوريا. حراك سياسي أردني عراقي لإنجاح مشروع التحالف الشيعي حول التسوية والمصالحة قبل القمة العربية المقبلة، وقادة ميدانيين يؤكدون أن معركة الموصل في حاجة إلى دعم دولي عاجل لضمان الانتصار. المبعوث الأممي إلى اليمن يعلن أن جماعة أنصار الله الحوثي وحزب الرئيس السابق علي عبد الله صالح أبدوا استعدادهم لتقديم تنازلات من أجل التوصل إلى حل سياسي للأزمة الراهنة. هيئة كبار العلماء في السعودية تؤكد أن قتل من وصفتها بالأنفس المعصومة من أكبر الذنوب ولا يجوز تحت أي مسوغ، مستنكرة بالتحديد قتل أي سفير يمثل دولته في بلد آخر. الاتحاد الأوروبي يحذر إدارة الرئيس الأمريكي المنتخب من إلغاء اتفاق البرنامج النووي الإيراني، وترامب يواصل تصريحات العنصرية والمثيرة للجدل ضد المسلمين. نشرة الأخبار من صوت العرب، أهلا بكم. أهلا بكم، ونبدأ النشرة من العاصمة السعودية الرياض. وفي إطار الجهود العربية لحل القضية الفلسطينية، بحث العاهل السعودي الملك سلمان بن عبد العزيز مع الرئيس الفلسطيني محمود عباس آخر مستجدات الأوضاع في الأراضي الفلسطينية. وأثنى الرئيس عباس الذي يزور السعودية على مواقف المملكة الثابتة والداعمة للقضية الفلسطينية من أجل إنهاء الاحتلال وإقامة الدولة الفلسطينية المستقلة كاملة السيادة وعاصمتها القدس الشرقية. والتقى الرئيس الفلسطيني بعد ذلك وزير الخارجية السعودي عادل الجبير، وتناول اللقاء أيضا مجمل التطورات على الساحة الفلسطينية وعددا من القضايا التي تهم فلسطين والمملكة. وفي نيويورك، من المقرر أن يجري مجلس الأمن الدولي اليوم تصويتا على مشروع قرار يطالب إسرائيل بأن توقف بشكل فوري وتام كل الأنشطة الاستيطانية في الأراضي الفلسطينية المحتلة بما فيها القدس الشرقية. وقال دبلوماسيون إن مصر وزعت مشروع القرار مساء أمس، وإن من المقرر أن يجري أعضاء المجلس ال15 تصويتا عليه ظهر اليوم بتوقيت نيويورك. ويدعو مشروع القرار إسرائيل إلى وقف فوري وتام دون شروط لكل أنشطة الاستيطان، مؤكدا أنها تعرقل بشكل خطير تحقيق حل الدولتين. ويعتبر المجتمع الدولي كل المستوطنات غير قانونية سواء أقيمت بموافقة الحكومة الإسرائيلية أو لا، وأنها تشكل عقبة كبيرة أمام تحقيق السلام بين الفلسطينيين والإسرائيليين. وكعادته استنجد رئيس وزراء الاحتلال الإسرائيلي بنيامين نتنياهو بالولايات المتحدة، داعيا الإدارة الأمريكية لاستخدام حق النقد الفيتو لمنع صدور قرار أممي يدين الأنشطة الاستيطانية الإسرائيلية. وكانت واشنطن استخدمت في العام 2011 حق النقد لمنع تبني مشروع قرار مماثل، ولم يعرف حتى اليوم إذا كان مشروع القرار سيلقى المصير نفسه أم لا. على صعيد آخر، ذكرت مصادر إعلامية أمريكية أن السفير الإسرائيلي الأسبق لدى الولايات المتحدة مايكل أورن، والذي يشغل حاليا منصب نائب وزير ومستشار للشؤون الدبلوماسية في مكتب نتنياهو، طلب الأخير باستغلال لقائه المتوقع مع الرئيس الأمريكي المنتخب دونالد ترامب من أجل الحصول على اعتراف رسمي بالسيادة الإسرائيلية على مرتفعات الجولان السورية التي تحتلها إسرائيل منذ عام 1967. أوقف معتقلان فلسطينيان إضرابهما عن الطعام الذي بدأ قبل 89 يوما رفضا للاعتقال الإداري. وقال عيسى قراقع رئيس هيئة شؤون الأسرى والمحررين التابعة لمنظمة التحرير الفلسطينية إن أنس شديد وأحمد أبو فارة
قررا اليوم وقف إضرابهما بعد أن اتفقا مع جهاز المخابرات الإسرائيلي على الإفراج عنهما في نهاية مارس المقبل. وعلى صعيد آخر، استشهد فجر اليوم الشاب أحمد الخروبي البالغ من العمر 19 عاما من سكان مدينة البيرة خلال مواجهات عنيفة مع قوات الاحتلال الإسرائيلي في مخيم قلنديا وحي كفر عقب وشمال القدس المحتلة. وقالت مصادر فلسطينية إن المواجهات اندلعت بعد اقتحام قوات الاحتلال منزل الشهيد مصباح أبو صبيح وشروعها بهدم جدرانه الداخلية. وفي الداخل الفلسطيني أيضا عقد نواب حركة حماس في المجلس التشريعي جلسة خاصة في مقر المجلس في مدينة غزة رفضوا خلالها قرار رفع الحصان عن 5 أعضاء في المجلس من حركة فتح وافق عليه الرئيس الفلسطيني محمود عباس. وقال محمد الغول رئيس اللجنة القانونية في المجلس التشريعي بغزة في تقرير اللجنة الذي تلاه خلال الجلسة، قال إن رفع الحصانة عن عدد من النواب المجلس التشريعي يعد جريمة. وفي الوقت ذاته شدد الغول على أن المحكمة الدستورية الفلسطينية غير شرعية حيث أنشئت بقرار مخالف للقانون، مضيفا أن المجلس التشريعي هو صاحب الولاية على أعضائه ولا يحق لأحد رفع الحصان عن أي من نوابه. في تطورات الأزمة السورية، أقرت الجمعية العامة للأمم المتحدة تشكيل مجموعة عمل مهمتها تحضير ملفات حول جرائم الحرب التي ارتكبت في سوريا، وهي الخطوة الأولى على طريق ملاحقة المسؤولين عن هذه الجرائم أمام القضاء. وأقر مشروع القرار الذي تقدمت به ليختنشتاين والذي ينص على تشكيل هذه المجموعة أقر بأغلبية 105 أصوات مقابل 15 دولة صوتت ضده وامتناع 52 عن التصويت. هذا واعتبر مندوب سوريا الدائم لدى الأمم المتحدة بشار الجعفري أن ما تضمنه مشروع القرار الأممي بشأن تشكيل ما يسمى مجموعة عمل مهمتها تحضير ملفات حول جرائم الحرب التي ارتكبت في سوريا يثبت نفاقا وتدخلا فاضحا في الشؤون الداخلية لدولة عضو في الأمم المتحدة وتقويض للولاية القضائية والإجراءات القانونية التي تختص بها أجهزتها وسلطاتها الوطنية. وأشار الجعفري إلى أن إنشاء مثل هذه الآلية في هذه المرحلة الحاسمة من الأزمة في سوريا يقوض إجراءات المصالحة الوطنية التي تنتهجها الحكومة السورية، كما تعد تهديدا مباشرا لآفاق الحل السياسي في البلاد. في غضون ذلك تتواصل اليوم آخر مراحل عملية إجلاء مقاتلين ومدنيين التي استمرت خلال الليل من آخر جيب تسيطر عليه المعارضة السورية المسلحة في مدينة حلب، وفق ما أفادت إنجي صدقي المتحدثة باسم الصليب الأحمر الدولي، التي قالت إن العملية استمرت خلال الليل وشهدت خروج عشرات الحافلات والسيارات الخاصة طوال ليلة أمس وصباح اليوم. من جهته قال فرحان حق نائب المتحدث باسم الأمين العام للأمم المتحدة، قال إن نحو 130 من موظفي الأمم المتحدة أصبحوا الآن في مدينة حلب لمراقبة ورصد عمليات إجلاء المدنيين من شرقي المدينة. عمليات إجلاء المدنيين من الأحياء المحاصرة في شرق حلب استؤنفت برفقة الهلال الأحمر العربي السوري واللجنة الدولية للصليب الأحمر، ومن المتوقع استمرار العمليات على مدى الساعات المقبلة. تبقى حماية المدنيين المغادرين لهذه المناطق أكثر ما يثير قلق الأمم المتحدة، ونحن نطالب الجميع بالسماح للمدنيين المتبقيين بالمغادرة بأمان إذ ما أرادوا ذلك. في الواقع حافظت فرق الأمم المتحدة على وجودها في نقطة تفتيش الراموسة الحكومية في حلب لمراقبة عملية الإجلاء من شرقي المدينة منذ منتصف ديسمبر الجاري.
أما وزارة الخارجية الأمريكية فأشارت إلى أنها لا تستطيع تأكيد تقارير تفيد بمغادرة جميع أفراد المعارضة المسلح من مدينة حلب المحاصرة، مضيفة أن غياب مراقبي الأمم المتحدة جعل من الصعب تقييم الوضع. وقال المتحدث باسم الوزارة جون كيربي ردا على سؤال بشأن تقارير عن مغادرة آخر مجموعة من مسلحي المعارضة: لا أعتقد أن بوسعنا أن نقول ذلك بشكل قاطع بطريقة أو بأخرى.